السلام عليكم الخوت، كيف بقيتو؟ الصحة مزيان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير. المهم الخوت، كيما شفتوا في الفيديو الاول اللي لحت يمكن شي 2 جوغ ولا 3 جوغ، شرحت لكم فيه بالاخر الفورمولاريو اللي كيطلبوا في الاوراق ديال الفيزا اللي كتكونوا كتجمعوا. كيطلبوا لكم في الاول جوج لي فورمولير. راني شرحت لي زيتاب ديال داك كيفاش ديروا تعمروا، وهذا غنخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون. الفيديو اللي غادي نشوفو دابا هو الاوراق اللي خصنا نجمعو، الاوراق اللي خصنا نترجمو. لقيت بزاف ديال الدراري كيسولوا في الجروب اللي هو هذا اللي ما دخلوش يدخل. لقيت بزاف ديال الدراري هنايا كيسولوا كيفاش اخويا نقدروا شنو خصنا نجمعو، شنو هذا شنو الاوراق اللي خصنا نترجمو. كيجيوني بزاف ديال الميساج بحال هذا الشكل هذا، وقلت علاش لي ما نديرش فيديو على هذا الشيء هذا ونشرح داكشي اللي عارف انا. المهم نبدا على بركه الله. هذه هي الورقه اللي كناخذوا من القنصليه، من السيت ديال القنصليه. هذه هي الورقه اللي كيعطيوك، كيقول لك ها هما شنو خصك تجمع لنا. الورقه كتكون بحال هكا، هي هذه استوديوس دوراسيون سوبيريور ا 90 دياس، معناتها الدراسه لمده اكثر من 90 يوم. فاش كنجيو دوكومونطاسيون خينيريكا، كنجيو الاول كنلقاو لي دو فورمولير اللي قلنا اللي شرحت في الفيديو. ها هما كنلقاوهم هما الاولى طالبينهم لك، جوج لي فورمولير مع جوج ديال التصاور. كما قلت دوك التصاور خصنا نلصقوهم في البلاصه ديال التصويره. فاش تمشي عند المصور قول ليه صورك تصاور الفيزا، حيت ماشي تصاور الفيزا ماشي بحال تصاور الباسبور، ماشي بحال تصاور دا كارت ناسيونال، كل وحده في شكل على حساب لاطاي ديالها وهذا. وتصاور الفيزا كيكون الوجه قريب والفولور كيكون ابيض. المهم المصور كيكون عارف هادشي، انت تقول له غير تصاور الفيزا هو راه يصاوبهم لك. وقلنا لي دو فورمولير هادو كيطلبوهم ضروري. نجيو للحاجه الثانيه اللي كيطلبوه هي الباسبور. الباسبور خص تكون فيه المده، اللي غتقدك في القرايه تما، تكون المده. المهم انت غتكون يلاه صوبتي باسبور جديد ولا شي حاجه، المهم يكون المده فيه عامين 3 سنين 4 سنين مزيان. الباسبور كنديرو له فوتوكوبي، كنديرو الباج الاولى والباج ديال الباج الثانيه اللي فيها المعلومات ديالك. كانت عندك شي فيزا ولا شي حاجه كدير لها حتى هي الفوتوكوبي. هذه الحاجه الاولى. نجيو للحاجه الثانيه، فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال. ها هي حد لهنا فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال. هنا لاكارت ناسيونال ماشي بحال اللي فاش كيطلبوا لك فوتوكوبي ديال لاكارت في المدرسه كتصوبها في دارها، كتصوبها ريكتو فيرسو. هذه لا، ما غتصوبهاش في دارها، غتصوب وحده تحت وحده. فاش تمشي عند مول الفوتوكوبي قول له صوب لي الفصل الاول الفوق والفصل الثاني ما تجيبوليش في ظهرها، جيبوا لي تحت منها، وقول له كبلهم شويه باش كيجيو المعلومات باينين. من بعد ما كنديروا فوتوكوبي لاكارت كنجيو لهنا ليبرو دي فاميليا اللي هي الحاله المدنيه. كاين بزاف اللي كيقول لك لا راه خصنا غير عقد ازدياد، لا راه خصني عقد ازدياد كامل اللي كيجيبوه في ورقه كبيره. لا، كنحتاجوا الحاله المدنيه. الحاله المدنيه كنديروا لها فوتوكوبي الاوراق كاملين حتى هي لحد البلاصه فين مكتوبه. مثلا عندك 3 د الخوت كدير كلها حد خوك التالي، حد الورقه التاليه اللي مكتوبه. فهي كنديروا لها كامله فوتوكوبي كما قلت. كنجيو لواحد ليطاب الرابعه، لو سوليسيتانديس نو ماروكيس اللي غيطلبوا الفيزا ماشي مغاربه، دونك بلا ما نكملوا القرايه ما غنحتاجوهاش. نجيو لهنايا الخامسه، فوتوكوبي كون لا بوسيبل دو لا هاي ترادوسيدا على الاسبانيول التيتولو الريفيدمون مزيان. هنا كنجيو كنديرو فوتوكوبي الليسونس، حيت انا غنهضر معكم هنايا على الناس اللي غيدفعوا ماستر، حيت انا دفعت ماستر. اما اللي يدفعوا كرادو سوبيريور ولا شي حاجه داكشي ما عنديش معلومات عليه. شوفوا حنا الناس ديال الماستر، انا فاش جيت ندفع كاين اللي كيقول لك دير فوتوكوبي الباك لا الدوغ هذا، انا ما درتش هذا الشيء هذا. كدير فوتوكوبي الليسونس، كتشد الليسونس ديالك كدير لها فوتوكوبي، وكتشد له الفيدمون حتى هو كدير له فوتوكوبي. ابخي عاد نقول لكم الاوراق اللي خصنا ندير لهم ترادكسيون، اللي خصنا ندير لهم لا بوسيل. دابا نقولوا غير الاوراق، نشرحوا غير هاد الورقه هذه، وابخي عاد نقولوا شنو خصنا نجمعوا. كما قلنا كتاخذوا الليسونس وكتاخذوا معاها لو الفيدمون، كدير لهم فوتوكوبي بجوج. ابخي كنجيو لهادي اللي موراها، سي لا دوراسيون دو لا ليسونس سوبيريور ان سين دونجون داليات الى سويفانت اسبانيا. هادي الا كنتي اكثر من 16 عام والمده اللي غتمشي فيها اكثر من 180 يوم، خصك تجيب لنا هادي حسن السيره. هادي سيرتيفيكادو دي انتيسيدنتس بيناليس، هي حسن السيره. كتمشي لعند البوليس الولايه عندكم في المدينه ديالكم، كتقول لهم بغيت ناخذ حسن السيره، كيعطيوها لك. يمكن كتخلص عليها 20 درهم يمكن ولا 30 درهم، وكيقول لك غدا اجي موراها. وما تكونش قديمه، كتكون ديال 3 شهور التاليه، باش كيعرفوا هاد السيد راه ما دار حتى شي مشكل وداكشي راكم عارفين. ابخي كنجيو لهنا سيرتيفيكا
هذه ديال الطبيب. هذه ديال الطبيب كاين 3 ديال الاطباء اللي خصك دير عندهم، كاينين في الرباط، خصك ضروري تمشي عندهم. انا اللي كنت مشيت عندها هي ديك اغيرو، كان طاح عليا كلشي ب 1100 درهم. غنشرح لكم كيفاش. كتمشيو عندها، هي فاش كتوقف في لاكار ديال غابافيل كتلقى اون فاس واحد ليموبل تما كاين سميتها اغيري. هي فاش كتهضر مع هذا كتعطيها 200 درهم، كتاخذ هي 200 درهم يمكن ولا 180 درهم. هي كتصيفطك لعند اللي غيديروا لك لي زاناليز 700 درهم. هما كيصوبوا لك ديك الساعات، كياخذوا لك الدم باش كيشوفوا الله يستر واش ما عندك لا مرض لا حتى شي حاجه. فاش كتسالي من عندهم كتمشي لعند مالين راديو اللي كيديروا لك الراديو ديال الصدر وهذا واش ما فيك حتى شي مرض ولا شي حاجه. كتخلصهم هما 180 درهم يمكن بحال هكا، وكيعطيوك الورقه ديال الراديو داكشي، وكتولي ترجع لعند اغيري، عند الطبيبه الاولى كتولي ترجع لعندها باش كتعطيها الاخر. هادو ديال الحاله المدنيه، هادو ديال لي زاناليز ما كيعطيوكش، هما كيصيفطوهم بوحدهم. انت كتاخذ ديك الدم وتقول لك صافي سير. كتمشي مراكش عند الراديو كما قلت، كيعطيوك هما فاش كتسالي كيعطيوك الوراق ديالك، كتمشي كتديهم لعند اغيري لعند الطبيبه، كتقول لها انا راني صوبت هذا الشيء هذا. كتعطيها ديك الراديو، كتعطيها التصويره، كتقول لك عطيني التصويره باش كتلصقها لك في الوراق ديالك، وكتقول لك سير واحد الساعتين ولا 3 ساعات. فاش كترجع لعندها كتلقى دوك لي زاناليز اللي درتي جابوهم من اللابوراتوار، جابوهم لعندها باش بلا ما انت كتعذب تمشي تجيبهم. هذا هما كيجيبوهم صافي. الا كان عندك كلشي مزيان، ما عندك حتى شي مشكل، ما مريض ما حتى شي حاجه، كتعطيك الوراق ديالك. الا كنتي مريض ولا شي حاجه ما كتعطيهملكش، كتقول لك لا ما يمكنليش نعطيهم لك. وهي ديك الساعات الا كنتي مريض ولا شي حاجه، هي ديك الساعات كتصل بالقنصليه وكتعطيهم المعلومات ديالك، كتقول لهم هذا السيد هذا راه مريض وهذا شنو باش الا زور الاوراق ولا شي حاجه راه كتكونوا نتوما عارفين. هي راه كتقول لك هادشي فاش كتمشي عندها في الاول، راه كتقول لك هي هادشي، كتشرحوا لك كل. مور هاد النقطه هادي كنجيو للفلوس. هنايا هذا هو المشكل اللي كيلقاو الدراري في الفلوس. اول حاجه باش دير البلوكاج خصك تكون قابلك المدرسه، هذه بعدا هذه حاجه طبيعيه. وباش يدير لك البلوكاج في البنك خصك يكون عندك كارطه ديال ادميسيون، خصك تكون المدرسه قابلك مصيفطه لك الورقه، حيت بلا ديك الكارطه ديال ادميسيون راه ما يمكنلهم يديروا لك حتى شي حاجه في البنك. هو اول ما كتوقف عنده كيقول لك جيب لي لا كارطه ديال ادميسيون باش نعرفك بعدا واش انت شنو المدرسه اللي غتقرا، حيت كياخذ المعلومات منها. واللي كيطلبوا لك من هنايا كيطلبوا 6454.08 في العام، اللي هي كتعطينا في الشهر 537.84. هنايا فاش كنحولوها للدرهم يمكن كتجيك شي 6 المليون فاصله شي حاجه، وكل تقريبا 7 المليون. انت ديك الساعات كتبلوكي اللي بغيتي، المهم اكثر من يا اما هاد لو مونطون هذا يا اما اكثر. ميمكنلكش دير قل، حيت هما طالبين لك هاد الشيء هذا. انت ديك الساعات كاين اللي كيدير 8، كاين اللي كيدير 9، كل واحد شحال كيدير، ولكن هما ها شنو طالبين لك 6454. بغيتي دير غير هاد لو مونطون هذا ديرو، كاينش مشكل. في الوراق البنكه فاش كدير البلوكاج كيعطيوك لاتيستاسيون ديال البلوكاج، كيعطيوها لك، كتكون مكتوبه فيها السميه ديالك، المعلومات ديال الوالد ديالك، الكونت اللي خديتو منه الفلوس، والسميه ديال المدرسه، كلشي كيكون مكتوب فيها في ديك لاتيستاسيون. وتاكدوا من السميه وداكشي، حيت اكثريه كيغلطوا لهم في هادشي هذا، السميه ديال المدرسه وهذا، حيت راك عارف الناس هنا ما قاريينش الصبليونيه بزاف. فاش كيلقى دوك السميه بالصبليونيه راه يقدر يغلط لك في شي اسينطو، في شي فصيله، كيما قلت في شي حرف ولا شي حاجه، شي اسينطو ولا شي حاجه كيقدر يغلط فيها. انت ديك الساعات راجع قدامه، راجع داكشي ديالك كلشي هو هذاك. مور لاتيستاسيون كتقول له عطيني 3 ديال لي ريليفي بونكير ديال السيد اللي غيضمنك، ماشي من الكونت ديالك، السيد اللي غيضمنك 3 ديال لي ريليفي. ومن هاد 3 لي ريليفي خص تكون هاد لو مونطون هذا مكتوب عليه فخيد سكولاريتي، ما يكونش مكتوب غير بلوكاج. حيت الدري كان معايا كان كاتب غير بلوكاج، فاش مشى عندهم القنصليه ما قبلوهالوش، ردوه قالوا له سير كتب لنا فخيد سكولاريتي. يعني انت فاش يجي يدير لك البلوكاج قول له كتب لي في الريليفي تكون مكتوبه فخيد ديال سكولاريتي باش ما تلقى حتى شي مشكل. حنا دوزنا هاد ليطاب هادي، نهبطوا لتحت. هنا كاين اللي كيقول لك جيب لي لاسين اساس داكشي. انا هادشي ما درتوش، هذا ما كانش عندي. كيقول لك جيب لنا الا كانت عندك لاسين اساس ولا كانت عندك كنوبس ولا شي حاجه، كتصور لهم داك الوراق ديالكم كتجيبهم معاك. نجيو لهنايا، هادي دوكومونطاسيون كي اكريديتا لا ديسپونيبيليداد دي الوخامينتو، كتعني اللوجمون ديالك فين غادي تمشي تسكن. كاين جوج ديال الحاجات ولا 3. كاين مثلا اللي كيكون عنده العائله تما، كيكونوا دايرين له هما الكارون هذا، كيقول لهم راني غنمشي نسكن عندهم، كيصيفطوا له الوراق ديالهم باش كيبينوا للقنصليه بلي هذا السيد راه غيجي يسكن عندهم.
النوع الثاني كيكونوا دايرين ريزيرفاسيون د لوطيل. ريزيرفاسيون د لوطيل من الاحسن تكون داير مده طويله، كتكون داير من 10 ايام للفوق. انا كنت داير 15 يوم، انت دير من 10 ايام للفوق من الاحسن باش ما يتعكسوش معاك. وتا الا سولوك في حيت في القنصليه غيسولوك، غيقولوا لك علاش ما درتيش كونطرا الكرا ولا هذا ولا شي لعيبه بحال هكا. انت خاصك تشرح لهم علاش درتي ريزيرفاسيون د لوطيل. بحال دابا انا حيت كنت ديجا هضرت مع الناس في اسبانيا في ديك لابليكاسيون ايدياليستا اللي كتقلب فيها على الكرا، كانوا كيقولوا لي لا راه هاد البلاصه عامره، لا راه الدار عامره، لا هادي لا هادي. وكاين اللي ما كيثيقش كيقول لك لا هاد السيد يمكن ما يجيش، يمكن ما يخلصناش، يمكن شي حاجه، حيت ما كيكونوش عارفينك اون بيرسون. كل واحد شنو كيقول لك. داكشي هادشي شرحته لهم انا، قلت لهم هيا درت ريزيرفاسيون ديال 15 يوم، فاش غادي نمشي لتما راه غنقلب على الكرا. قالوا لي صافي مزيان ماشي مشكل. النوع الثالث كاين اللي كيدير كونطرا ديال الكرا. من هنا كيهضر مع شي واحد تما كاين كيدير له كونطرا ديال الكرا، كيشريها من عنده، صافي كيمشي كيسكن عنده. هادو هما ثلاثه الحاجات اللي كاينين. كنجيو من تحت منها كنلقاو اون سيغورو ميديكو، هادي اللي هي لاسيغونس دو فواياج. كاين جوج ديال الشركات اللي كيديروا هاد لاسيغونس. كاين اكسا وكاين ساهم. من الاحسن تمشي عند الساهم، راه دايرين يمكن باش كيصوبوا لك يمكن 450 درهم يمكن ولا 500 درهم باش كيصوبوا لك هاد لاسيغونس هادي. وديك الساعات وفاش يجيو يصوبوها لك انت قول لهم يا اما يخرجوها لك بالسبلينيه يا اما بالفرونسي. انت من الاحسن خرجها بالفرونسي، من الاحسن قول لهم خرجوها لي بالسبلينيه، راه يمكن لهم يخرجوها، ما عندهم حتى شي مشكل. ما كانش ماشي مشكل حيت هي ما كدير لا تراديكسيون لا حتى حاجه، كيخرجوها لك بالفرونسي ماشي مشكل. انا دابا غنشرح لكم غير النقاط اللي كنحتاجو حنايا، ماشي بحال دابا كيبان لي هنايا مينوريت وداكشي ما غنحتاجوش حنايا. انا كنقول لكم ماستر الناس اللي كبارين. هنايا دوكومونطاسيون سبيسيفيك باراليزاسيون، هادو الاوراق ديال المدرسه. كيطلبوا لك ثلاثه الورقات. كيطلبوا لك لا كارتا دي ادميسيون، هي الورقه ديال القبول كتصيفطها لك المدرسه يا اما في الايميل يا اما كيصيفطوها لك للدار، على حسب نتايا على فاش كتهضر مع المدرسه انت على حسب شنو كتقول لهم. كاين اللي كيقول لهم صيفطوا لي في الايميل، كل واحد شنو كيقول لهم. الورقه الثانيه هي البلان دي استوديوز. هاد البلان دي استوديوز هذا يا اما كتقول لهم صيفطوه لي نتوما يا اما كيقولوا لك سير للسيت، في السيت كتلقاه، السيت ديال المدرسه كتلقاه. ومن الاحسن نقول لهم صيفطوه لي كتهنى بلا ما كتمشي عاد تقلب ويقدر ما يكونش هو ولا شي حاجه. كتصيفط لهم ايميل كتقول لهم صيفطوه لي كيصيفطوه. والحاجه الثالثه هي باغو دي لا ماتريكولا. هي فاش كتجي تقيد ماستر ضروري كتخلص الماتريكولا ديالك. هنايا القنصليه كتقول لك جيب لي خوستيفيكاسيون ديال الماتريكولا ديالك، كتقولها للمدرسه كيصيفطوها لك حتى هي. وعلى حساب ليمايل اللي بغاني نصيفط له هذا الايميل هذا اللي كنت صيفط لهم انا باش صيفطوا لي هاد ثلاث الورقات، يدوز عندي الفيسبوك، غنخلي لكم اللين في الديسكريبسيون ديالو ولا هو اللي وريتكم في الاول. يصيفطوا لي راه غنصيفط له هذا الايميل هذا بلا ما يتعذب بلا ما والو. ندوزو ليطاب الاخر. هادشي هذا ما عندنا ما نديرو به، هادشي كله على حساب المدرسه. شنو كاين هنايا؟ نسينا واحد الحاجه يمكن كاينه الفوق. السلام عليكم الخوت، سمحوا لي قبيله البيسي خرج مبقاش كيسجل داكشي علاش. المهم دابا غنكملو فين بقينا. طبيعتي بقينا يمكن في شوف بقينا في الباغو دي ماتريكولا. قلت لكم خصو يعطينا خوستيفيكاسيون ديال الماتريكولا مع مع الكارتا دي ادميسيون مع البلان ديال السويت. فاش كنت طبيعتي كنشوف لقيت راسي نسيت واحد الحاجه اللي هي هادي في الوراق ديال البنك. الوراق فاش كناخدو الوراق ديال البنك مع لو لفي د لا بنك قلنا ديال لو كارون ديالك ماشي ديال الكونت ديالك. هنا كيجيو كيقول لك هاد السيد اللي دار لك البلوكاج خصك تعطينا هاد الوراق ديالو هادو. هنا كنلقاو سيرتيفيكادو دو طاباخ اللي هي شهاده مهنيه. انا قلت لكم غنقول لكم على لو كا ديالي الوالد ديالي ما خدامش في الدوله. انا هنا الوالد عندي كوميرسون، مشيت للغرفه عطاوني شهاده مهنيه. كتقول لهم غير كيقول لك السميه الكنيه النمره ديال لاكارت ناسيونال داكشي، وكتخلص يمكن 20 درهم ولا شي حاجه. وكيقول لك سير من دابا الله غد ليه كيعطيها لك. هي شهاده مهنيه. موراها كتاخذ الاخر، كتاخذ الوراق ديال الضريبه حيت انا الوالد كوميرسون عنده محل. كتاخذ الباطونط لي جيال، هادو الوراق ديال الضريبه ديالو. خديت الورقه ديال الباطونط والورقه ديال لي جيال ديالو وفوتوكوبي د لاكارت ناسيونال ديالو والوراق باش كنخلصوا الضريبه كل عام. هادو هما اللي خديت الوراق ديالو وزدت عليهم شهاده الملكيه الدار اللي ساكنين فيها ولا بحال دابا اللي بيان اللي عندكم مثلا كاين شي واحد تقعنوا جوج ديور ثلاثه ديور، سير خذ لهم شهاده الملكيه باش كدعم الدوسي ديالك بلي راه حنا عندنا الفلوس. بحال هكا كتقول لهم بحال اللي راه حنايا راه الوالد ديالنا راه حنا ميسرين.
ماشي عندنا دار وحده والوالد مقاتل مع الوقت، فهمتي ديك الساعات ما غيبغيوش ولا بحال دابا كاين اللي كيقول لك عندي جوج خوتي صغار كيعطيوهم الوفي كيقول لهم لا الوالد ديالك راه ما يقدرش يصرف عليكم كاملين، وهذا الهضره ما كايناش. حيت انا كنعرف واحد البنت لو كارون ديالها دارت لها الوالده ديالها واختها بجوج بهم داروا لها. فاش سولتها على الصالير قالت لي الوالده ديالي كتشد 5000 درهم واختها كتشد 5000 درهم، يعني هي 10000 درهم، وهكاك وقبلوا لها ما لقات حتى شي مشكل معاهم، مشات عطاوها الفيزا ديالها، ما كاين حتى شي مشكل في هادشي. بالنسبه دابا هو هاد الورقه هادي حنا قلنا كاع الوراق اللي خصنا نجمعو. دابا غادي ندوزو للوراق اللي خصنا نديرو لهم تراديكسيون. بالنسبه للترجمه كاع الوراق اللي عندك كدير لهم ترجمه، اي ورقه بانت لك كدير لها الترجمه. بالنسبه ليا اللي قلت لكم انا ماستر والوالد ديالي ما خدامش في الدوله، الا هاد الوراق اللي غنقول لكم. الوراق ديال الضريبه اللي هما الباطونط ولي جيار، والوراق باش خلصنا الضريبه، هادو ما كديرلهمش تراديكسيون. لاسيورونس دو فواياج ما كديرلهاش تراديكسيون. هادو هما الوراق اللي ما كديرلهمش تراديكسيون. اما التباقي كلشي كدير له. بالنسبه لكاين اللي غايقول لي لا كارت ناسيونال الباسبور هادوك غير فوتوكوبي، هادوك ما كتحتاج دير او بالنسبه لابوستيل لابوستيل كاع الوراق كدير لهم ترجمه، وكاع الوراق كدير لهم لابوستيل كما قلت لكم، الا رولفي د لا بونك حتى هو ما كدير له لا ابوستيل لا تراديكسيون. والوراق ديال الضريبه اما ديك شهاده مهنيه وداكشي كدير له لابوستيل تراديكسيون. عندك رولفي د لا بونك، وعندك الوراق ديال الضريبه الباطونط ولي جير، وباش كتخلصوا الضريبه كل عام هادو ما كدير لهم لا ابوستيل لا حتى حاجه، هما ولا كارت ناسيونال والباسبور، هادو ما كدير لهمش، ما كدير لهم لا ابوستيل لا تراديكسيون لا حتى حاجه. وبالنسبه للوراق الاخرين راه باينه، كلشي كدير لابوستيل ديالك في العماله عادي، موراها كدير من عند تراديكتور خورادو اللي هو مترجم محلف، خاصك تشوف شي واحد محلف عندكم في المدينه، وموراها كتديها للمحكمه. حنا كنديوها حنا هنا كدير العماله تراديكتور، موراها كتديها للمحكمه باش كيديروا لك هما الترجمه لابوستيل الثانيه ديال المحكمه باش كتولي صافي مصادقه عليها. هادشي اللي كاين الخوت في هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم.